ذنوبه، عافتي يا كل دنياي. هلاو احبائي الغالين، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير. طبعا فيديو اليوم فيديو مشترياتي، اشتريت هواية شغلات يعني اللي محتاجتهم اكيد. حشوفكم شنو اشتريت. وقبل ان نبلش بالفيديو انطوني like واشتراك وفعل زر الجرس حتى توصلكم كل فيديوهات الجديدة. خلينا نبلش. هل انزلها يعني بالقاع حتى اطلع لكم شغلة ثقيلة. اول شيء اشتريته، ولو هذا مو انا اشتريته، والدتي الله يخليها اشترت لي هذا التراك اللولي مثل ما تشوفون. طبعا اني فتحته يعني من التعلاقه والكيس مالته، لبست اياه. okay، هذه بيجامته يعني كان لابسه. اخذت الهياج مال محرم لون اسود. اشتريت شيله، يعني انا عندي شيلات بس ما ادري عجبني شكلها كلش حلوة، شيله سوداء. okay، اشتريت طبعا انا عندي اهم شيء الاقدام. طبعا هذه هي الاقدام الطبية. okay، تجنن. اخذت من عندها ثلاثة بس اثنين فتحتهم. اخذت هذا اللون نيلي وسمائي والثالث ماروني. okay، فاثنين فتحتهم يعني لبستهم، وهذا الثالث بعدني ما فاتحته. okay، بس شنو باللبس يجننون بالرجلين، يعني تسوي رجلين كلش ناعمة. وسويت لكم خلطه، انتظروني من انزل فيديو بالقناة، خلطه للاقدام تسوي الرجل يعني تجنن كلش مال لعابه. يعني من تخلون الخلطة للاقدام تلبسون من ذولي مال الاقدام. okay، لان طبيات يحافظون على الاقدام ويسوون كلش ناعمة. اخذت ثلاثة من عندهم بس اثنين فتحتهم، حتى هذا مالت الغلاف خالتها بالعلاقة بعدني موجود. ها، واخذت كذلك جواريب لون اسود يعني المحرم، بس هم لبستهم تدرون قرايات وهذه فطلعت بيهم. اشتريت ذولي اللولي، هذا اول واحد تلبيس يعني جو الملابس يلبس، من هيك جاينا شتاء فلبسه هيك يعني ردن جو الملابس. اخذت له هذه القطعة، اخذت له هذه الثانية. طبعا هذا هنا لاصق بيها، هذا الثاني لون سمائي ولون احمر. طبعا هسه بلش نحن بالملابس. اخذت الشذاري حياتي هم كذلك هذا التلبيس. ايش مكتوب هنا؟ احب امي وابوي واقبل امي وابوي. يا لوحي شطورة. هسه شنو نبلش؟ اخذت شامبوات اللولي والشدورة ذولي. طبعا شنو يخبلون، يعني جربتهم انا اللولي والشدورة. اول شي ريحتهم كلش طيبة، واحد بالتفاح وواحد اعتقد بالليمون، اي بالورد الاصفر. فاخذت واحد اللولي وواحد الشدورة. اخذت هذا جل استحمام، okay، مال جسم هم كذلك. هذا كل مرة كل ما يخلص يعني اجيب واحد مثله، لان ريحته كلش طيبة ويسوي يعني الجسم كلش يعني ملمسه يصير ناعم. لان تدرون تشوفون يعني شغلاتي اللي اشتريها دائما انه اكررها، لان دا اجربها تطلع يعني زينة. جبت شامبو بانتين، طبعا اعتقد بس هذا يوالم شعري، لان اي شامبو دا استخدمه دا احس شعري ايش بي يعني اسحق من الحرق قمت اسحق، دا احس يعني شعري شوية يخشب، فهذا شوية يعني احسه يعني موالم شعري. بعد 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 حبايبي اخذت هذه تصير مثل الدشداشه القصيرة تلبس بالبيت او بالغرفة، فشكلها كلش حلو كلش عجبتني. اخذت من عندها ثلاثة. اول وحده هذه اخذتها بس اللون يختلف، هذا لونها هو ما ادري ورد، يمكن ورد وسخي هيك يسمونه، كلش حلو. هذا اخذت، هذا اول واحد. شوفكم الثاني، هذا الثاني نفسيته بس اللون يختلف، لونه هيك فستقي على خضار شي. اللون الثالث اخذته احمر، okay. طبعا بعد شكلها شقد حلو، تجنن. هنا وهيك يعني تدرون انه دائما هي حر وتصمت، فاخذت 3 من عندهم. انا عندي عقدة بذول الملابس لان دائما اشتري من عندهم. هسه حبايبي خلينا نبلش بالعطورات والمكياجات وهاي السوالف. يلا اول واحد العطر اللي اخذته اللي هو هذا، وما اعرف شنو اسمه. طبعا هذا جديد واول مرة اخذه، بس اشتميت ريحته كلش طيبة وتجنن وتجنن وتجنن، فاخذت هذا العطر. الثاني عطر اخذته هذا اسمه وشوشة، كشكوشة وشوشة. طبعا بالغلاف مالته خلينا نشلع، خلينا نضوجني كلش. وي وي اسمه وشوشة. طبعا اشتميت ريحته كلش طيبة وهادئة تجنن، فعجبني. انتم لو شايفين المنظر الجو شنو يبو، خليني اشوفكم يعني النزاكة والتشكيلته شلونه كلش حلو. شوف الأناقة، باع الأناقة عليكم الله، شوف الجمال. هاي احتمال ما اخلي منه، يمكن بس يشبعوا علي. اسم هذا العطر وشوشة، يجنن وأول مرة استخدمه، ويعني بعدني ما مستخدمته، بس أول مرة أجيبه واشتميت ريحته كلش طيبة وهادئة. أعطوكم ويا هذا المعطر، صار خالص المسك يعني قصير وكلش ريحته طيبة. رجعهم مكانهم، خليه هنا. بعد شنو اخذت؟ اخذت ذول المعطرات. هذا اول معطر اسمه الصبايا، يجنن هم كلش هادئ. واخذت هذا يصير هم معطر للجسم وهم معطر للابط. طبعا هذا يبقى مدته 24 ساعة بالابط، مثل البودرة، okay. فهذا يجنن، انصحكم به، بس دائما لا تخلوه بكثرة، يعني دائما خلوه هيك وقت المناسبات الطلعات القوية، يبقى 24 ساعة. إذا تخلوه بكثرة ترى يسمر المنطقة، okay، منطقة الأبط تسمر إذا تخلونه بكثرة. خلوه بس خاص للمناسبات أو الطلعات القوية أو الطلعات اللي تطول، مدته 24 ساعة ويجنن يجنن يجنن. اللي بعده هذا ما أعرف شنو اسمه، هم اشتميت ريحته كلش طيبة، معطر. أنا العطر والمعطر أخبطهم خبط يعني عادي. اخذت هذا لوشن، هذا يجنن وما استغنى عنه، دائما اخذه بفيتامينات. بعد اللي يسأل على هذا شقد سعره، تقريبا سعره 2.5. دائما يعني انصحكم به، ودائما بكل مشترياتي اجيب من عنده، بس احتمال خاف يسألون على سعره. اللي ما استغنى عنها ابدا واللي احتاجها دائما وبالضروره ووقت الحفافه او من يطلع لي حب او من احس بشرتي تعبانه، بنت العرب. طبعا بنت العرب نزلت عليها فيديو خاص، اذا تبون تشوفوه روح شوفوه، لازالة حب الشباب. بنت العرب يعني فد شي انصحكم بيها، اللي عنده هالات سوداء، اللي عنده حبوب حب الشباب ما يروح، استخدموها، تجنن تجنن تجنن. طبعا انا من احف يعني دائما اخلي منها حتى شنو ما يطلع حب بوجهي، okay، يعني خالتها بس للضروره، من تخلص يعني اجيب وحده غيرها. اخذت زيت جوز الهند، استخدمه شعري، ترطبون بايدكم، شوفوا شغلات، بس هو مفيد بكل شيء. كريم ترطيب، okay، ترطيب البشرة. انا ما استغني نهائيا عن المرطبات للبشرة، لان بشرتي احيانا تصير جافة، فدائما اجيب مرطب للبشرة. الفيديو ذاك السابق مال المشتريات جبت غير نوعية، بس حاليا حجرب هذا، okay، لان ما اظل على نوعية واحدة، انه دائما اظل اجرب غير نوعيات. شنو اشتريت بعد؟ اشتريت مال مزيل اظافر، okay، العفو، مزيل صبغ اظافر، هذا يجنن همينه كذلك اشتريته. اشتريت سيروم الكولاجين، هذا اول مرة اشتريه وبعدني ما مجربته، خل اجربه وانصحكم به. يقولون به فيتامينات يعني ومغذي للبشرة، ويعني به هواي شغلات، فحجربه وبعدين اشرحه لكم شنو استفادت منه او شفت عليه نتيجة او لا. البودرة اللي استخدمها الخاصة مالتي اللي هي فلورما، okay، اللي دائما اجيبها يعني وما اغيرها، okay. يعني انا نفسها استخدمها. هنا اشتريت ملقط قد حلو، عجبني شكله، صار هيك بحافظة. زائد هذا حلو، هذا كلش حلو. طبعا هاي النوعية كلش زينة، اللي حاب يجيب من هاي النوعية. بعد شنو؟ مسكارة Essence، هاي تجنن المسكارة، سعرها 5000. مكثفة للرموش ومطولة للرموش وما تسيل، okay، او من تغسلون هم كذلك ما يتليصكم يعني. فانصحكم بهذه المسكارة كلش حلوة وتجنن. طبعا عرقت تدرون، بعد ما اقاوم نهائيا، كلش احتريت. بعد شنو اشتريت؟ مضاد للتعرق، okay. هذا كل مرة اشوفه لكم وكل مرة اشتريه، يخبل يخبل يخبل، بالورد الاصفر، ريحته كلش طيبة. حبايبي اشتريت ماسكات للوجه بالحليب وبالخيار، okay. اشتريت 4، يعني 4 اقنعة، 4 ماسكات، okay، هو مثل القناع يعني. اخذت 2 بالحليب و2 بالخيار، يعني هذه اول مرة حجربهم، خل اجربهم واقول لكم شنو رايي بيهم، يعني من انزل فيديو اقول لكم رايي بيهم زينات او لا، لان هذه اول مرة حستخدمهم واشوف شنو بيهم ما بيهم. قراصة صغيرونة كلش حلوة. طبعا حبايبي اللي ما استغنى عنه هذا رغوة لتنظيف البشرة، غسول طبي BB اسمه، مزيل للمكياج كذلك مع الكولاجين، هذا يخبل ويجنن، وبيه فرشة كذلك هنا رغوة، وهذه الفرشة تفركون بها وجهكم. طبعا هذا يجنن، من اغسل بيه يعني ازيل المكياج او اغسل بيه من اقعد احس وجهي يتنفس، احس براحة نفسية، فهذا انصحكم به، يخبل. سعره تقريبا 6000 او 5000، okay. بعد شنو خذيت؟ اخذت Soft Skin، هذا ما اعرف، بالنعناع، هاي تجنن بالنعناع، هاي تخبل. اخذت 6 لان اسم الله عليكم اني كل شهرين 3 يلا اشتري هيك وجبة حتى يبقون عندي، وادري بيهم ما راح يطولون، اني تقريبا شهر ونص يخلصون عندي كل شيء، فانا كل شهرين 3 اشتري وجبة يعني تبقى عندي حتى مال اشهر، مو يوميا انا رايحة للسوق او يوميا اشتري او يوميا، لان صراحة ما عندي مجال، ملتهيه ويا اطفالي والبيت وكذا، ف اخذ لي وقت يعني مده واروح اشتري شغلات تكفيني مال شهرين او 3 هيك، okay. واخيرا وليس اخرا اخذت هذا، طبعا يما على الالوان. طبعا هذه هم يصير اضاءه، يصير مال الخدود، شغلات ويا الفرش مالاته. هنا أنا مراية بس مدمرة شامبو، من الشامبو شوي وقع على الغراض. باع الالوان مالتها تجنن، طبعا كلش عجبتني واخذتها. هذه امريكية مدري ايطالية، حتى نسيتها. شنو اشتريت بعد؟ شغلات مال اعمال يدوية. اخذت هنا، خل اشوفكم هيك على السريع، دانتيلات وشغلات اللي راح اشتغل بيهم اعمال يدوية عن قريب، كلش راح يعجبوكم. جبت هواية شغلات ولاصق للمسدس، okay، وبعد هواي شغلات جوا يعني ورود، خرز، كلش اشتريت يعني شغلات هواية. وبس اللي هنا ينتهي الفيديو حبايبي، اتمنى عجبتكم مشترياتي. كانت وياكم كشكوشة زينب، احبكم هواي هواي، يا رب اشوفكم خير بالفيديو الجاي. bye.